السلام عليكم اختي، بخير؟ كلشي مزيان؟ تبارك الله عليك، الله يعاونك. شحال كلينيك تتعمل؟ درهم. تبارك الله، الله يصلح. هذا ولدك؟ ولدي. الله يخليها لك يا رب. شارك معنا في واحد المسابقه، اذا جاوبتي صحيح غادي تربح معنا واحد المبلغ مالي. بحال ما عمري جربت هذه المسابقة. نعطيوها لك سهله، سؤال واحد تجاوب عليه ان شاء الله تربح معنا. واخا. غادي تقول لي شحال كاينه من سورة في القران الكريم؟ 117، 116. صراحة قربتي انت علي، ديك واحد المحاولة اخرى. 114. تبارك الله عليك، جواب صحيح، 114. ما شاء الله عليك استاذ، ربحتي معنا في هذا المبلغ مالي اللي هو هذا. انا بسم الله اختي. هاد السيدة اللي كتشوفوا معنا عندها اربعة ديال الاطفال صغار، اب ديالهم سمح فيهم وهرب، وهي اللي كتخدم عليهم، كتبيع كلينيك الزنقه. قالت لنا يلا معايا حتى للدار شوفوا الحالة ديالي كيفاش عامله. كيقول لي ماما العيال كيشراو الحوايج ديال العيد، انا ما عندناش. بصح لا حول ولا.